سمعي الشيخ عبد العال. شوف il faut surtout éviter les adjectifs. التساوين. قالت شا عن الضلاندوني نيرو الضلانشا نيرو التسنشا ما هني لا ديجا في حمص. لا ما خصش تهني شكل أتنوثلا نتسليخت ممكن وصلخت ودوسين شا وسين كذا منا وجرم يوسع. لكن هذا وش اسمع الأخرى تنحشي من السي الأخرى سكات إذا نقدر ياس موديوسيش يسوق السنة كيس كي الناس محال البروشين فوس يتعاون شو لازم سي ميزيكي سي وش ستربح السوق خسارة لو برانسيب دوا مغرشان كابيتالات خوشت باش مدى دهاود الربح قرش الدهاود يزمد السود التوش الصغير كده التعيين باش الدهاود من بعد الراجل وتزرع عندي هون يزرع يتشير لا الغاز ديجا كيريوشي يمردين يسوق خسارة لا الغاز يوشي يسوها من بعد ودا الربح ممكن التاش هذا يعاود يزرع ويتايش et c'est ça l'essentiel. Il faut militer sans ça, c'est sans arrêt toujours. الوالد خصنا وخصنش العمري موجو 50 سنة دوبوي الطون جيتي كوم سا تراجي خشاسي كيدوش خصايا باش نتش فهمي دايرين راه نتش خصايا باش يجيك هذا التشاس كاع خسر ممكن اجي قرا ممكن هذا وتقرا سيور باسكو ريان ني سيور le Twitter il cache beaucoup de choses ونظرش انا التايلات ونتكريتيكاش هذه الجور وسين 15 الله يبارك وسين السن مرحبا فو فار افيك لا بات كولتور اقل انا غيس اني خلط ما ذمرت السهني باللي 20 دار لاسوسياسيون ناقص 15 ولا السن 13 ديال ديجا شكون الناس اللي مشى ديجا واش تحب باش تو فا كريي ديجا كيما بارير جاري ديالس كاين نيجاتيف سي موفي نشني اون شيرش توجور بوزيتيفي لي شوز même كي خصني نطبق الكاركتير اكثر تساوي كيف خاطر سي لو ميم تيران ما زيدوش ما هني تلسيوني تهني تكسر ما هني تلسيه تهني تساوي صح ني راه دو كيل كوتي تو فوا لا شوز ممكن انت الى ديزيرتي باسكو غرس لي زومباشمون نص غرس الحوايج هي روح عاوني داير الاموريه بدات تيقول لها ديال اكسيتيرا تنت حاش لا سهل لو كان يدرسوا كل تخمم كيف وانت مسلقاش هذاك فوالا وانت مسلقاش باسكو انت تخمم كيف سي با لا بان انا مسلقا نقولوا كل شيء ميم برانسيب سي بون اقل لو بينيفيسي كدا ندير لا ريونيون هي عجبني لدين لي زاسوسياسيون ممكن ولا il sert une société كدا نتيش شكون حواس في لا سوسيتي تحلا شاكان دو سون كوتي وانت معاون تشد كيقارن تمرابع كيلقى تشاويث نغد تمرابع المقايضه اش شكالي وير غير غير تشوير غير ويا سي تسويت وكل بول لو بيان اتر دين سوسيتي وكل شني ديز انت حواس ديما هاد الانفراد لي زانتيري الناس الى انتيري جينيرال من وكن حلا نتسيو شو كيف تحليل بصح ما لا تحليل واحد كيما الثاني مشى شريله كان والو يسموه كل عالم من المشاكل والتقنيه هو ديما يكونتاميني بار لي زوتر باسكو هنا عالم الحريم شاكش لازم تلقاس بوسال التقنيه هو ديما يحليش وتر بوزيتيف في شنو خصني الا جات نغد نفهم شي الحوايج نحيد او موان المجمد حاجتي كانت انفع يعني يجمد هاي تقول انا وانت نفهم شافدا ستنج من بعد السوق والسن ممكن الناس دي ميم كوتي وتنهنا دابا دي ميم اونغل وانو هي ثاني ديس et c'est tout. Tout ça pour le bien-être de notre société, soyez positif. Et on nous un exemple. سمحت ممكن تفرقش la parole, سمحت parce que j'allais partir, c'est pour cela يتشور وينوصل الطريق. Quelqu'un qui m'a dit Ammar Mellah, vous connaissez Ammar Mellah? Ammar Mellah il a commandant en 62. Il a dit membre de l'état-major en bombien en 65. Il a participé le coup d'État en 67 نزبي. أخيرا هذه الإستوار. Imaginez يخبط يديش تيمنا عمار من الله وما أدرك حصل في لاكارت الشفاء نتاعو. تسمى سي كوم سي يقزمي ينزي.
جو بارلي دو سا باسكو يصرا ان ايفينمون. ملي غنشكلو كان في كونداني عمر واش 13 سنه كل السقر اللي ضيق القضاء فينا متهدرين سي. Imagine à peu près 13 ans de torture morale. Chaque nuit, il y a ça et condamné. تعيش 13 سنة. أما ديريجا ديك السكر وديريجا ديك المرض وذي حليشة والتقين وذهلي ضفري 13 ans والشاب تعيش في لا سوسيتي. مثل اللعبة ذي. مرزان سي نروحو نسمي التيرا. مثل اللعبة ذي ببري مثل السفسيني 13 سنة دو تورتور وكل غادي أسلم دونك تقراك لقيت اش كان تعاش ذاك يقول مسكين يضاضي غير ايماجين ببري 13 ما تستريح والتدريب فلاس استنيد وين تجي مشى هذيك هذاك اللي قال لي التدريب ديجا يحلى يسمى ركاز يقدر ينبط بالمعنى سي بور سلا يفو اتر بوزيتيف الصحقه راك لحد مزيان مقرن يتسب شا أثرفز ديما دي بون كوتي بوزيتيفيت ممكن السكوسان تقينا كي يرسل حالي ونبي كل عز بعضنا نتمعاون سي سا ليسونسيال بور لاسوسياسيون اي لو بيان بور لا سوسيتي نتمنى السكوسان اني اليوم ان شاء الله التقليد بدا من بغاض ناس اللي ما تلقى هو كي مدرسين شي يزال نسفل نستنتر من تيدا للتربيه يبغى ما تلقى يبغى جالس يشومين يكسر الشاي ويحدث والحرمه مثل السياق كيف هذا الفرق ما تلقينا ما سي لي زوبجيكتيف باين il faut pas تكاليفي الان كاليفيكاتيف جيت الناس واش راك لاباس بخير في ما بقاش وين هي ما باسكو كومونتاج في با دو كومونتير يهم بوزيتيف ني بعد سا سا فيندرا افيك لو اما يمكن لا كلش سن ثلاثه سا فيندرا افيك لو الوايد ميليتونتيزم تاع لاسوسياسيون تاع لا فوكاسيون نس خاطر اش قال تقرر لي برانسيبو كل تزرد القانون الاساسي تاع الجمعيه قررت تيني كيك شوز دو تري نوبل نجري من بعد نجري شنو من حاجه تنهنو الحليشه نحاول تنوع حلاضه فو با لا كونتراري فو لا كومباني يسيي دو وي شونجي لا فاس هذا ما كان ميرسي بيان رحمتك وسمحيتاي نتمنى كاطون بتاتر تولي غتزلي السيم وفي حنا تولي الرمل ما توليش سمحيتاي ميرسي بيان رحمتك